أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على نبينا المختار محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مباركا. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أحبتي الكرام، أهلا وسهلا بكم أحبتي، ولا تنسون اللايكات ولو المشاهدات كل ضعيفة، بس أني لوجه الله تعالى أنزل الفيديوهات حتى تستفادون من عندها ونحصل أجر ورحم الله والدينا من عمل شير بالفيديو حتى يستفادون أحبائكم، كونوا فاعلين خير. حبايبنا، الوصفة هي تعتبر فلترة وتنقية للجسم، وتعتبر أيضا صيدلية بالبيت تقريبا لكل مرض ولكل الفيروسات. طبعا تعتبر هي شافية للسعال وللضغط وحالات القلب، وكذلك حصى الكلى والبروستات والإمساك والقولون، ومثل ما تكلمت، وحتى لأمراض المعدة. حبايب قلبي اللي عنده عسر بالهضم، حبايب قلبنا، هو أن تأخذون كأس، حجم هذا الكأس تقريبا هو من العسل وخل التمر، وإن لم يتوفر خل التمر خل التفاح، فتقريبا نصف كيلو تمر منزوع النوى. عندنا حلبة تكون مطحونة 3 ملاعق، وكذلك ليمونة، ورأس ثوم مثل ما تشوفون، رأس ثوم مقشر، وزنجبيلة هذه القطعة. طبعا تقطع الليمونة قطع ناعمة بقشرها، والثوم يكون مقشر، والزنجبيل يقطع قطع ناعم، وكذلك التمر ينزع النوى، ويضع الجميع الحلبة مطحونة 3 ملاعق وتقريبا نصف كيلو تمر، ويضعون الجميع بالخلاط إلى أن يصبح متجانس سائل. قدح أو كأس من العسل الطبيعي، وكأس من خل التمر، ونصف كيلو تمر منزوع النوى، ليمونة بقشرها، وثوم رأس كامل، وحبة زنجبيل، و3 ملاعق من الحلبة المطحونة. يخلط الجميع بالخلاط، ويضع في علبة برطمان أو علبة زجاجية تكون نظيفة ومحكمة الإغلاق. تستخدم يوميا قدح ماء دافي، وتضع ملعقة في هذا الكأس من هذا المخلوط اللي عملناه يوميا قبل النوم بساعة وعند الصباح، وإن شاء الله ربي يشافيكم ويعافيكم ويبعد عنكم كل مرض بحق الحبيب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولا يسعد الدعاء إلا بذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. تحياتي لكم أينما كنتم، دعواتكم إنه بالسلامة والعافية، ورحم الله والدينا من عمل لايك وشير للأصدقاء ليستفادوا من هذه الوصفة الخطيرة المعجزة. تحياتي لكم، سلام.